السلام عليكم ليكيب. هذا هو كمل الماتش تاع مانشستر سيتي مع توتنهام لا فينال تاع لا كوب دو لا ليغ. ماتش مهبول، ماتش مليح. سيتي اون بارتيات تاع جو ديشيك. يعني نقول لكم بارتيات تاع جو ديشيك. تقولوا لي ستاتيستيك سيتي عندهم البالون كثر وتيرا وكثر وهذيك، بصح كان كلش محسوب سورتو توتنهام. ودروك نفهمكم بون الماتش في روحه الامبيونس كانت مليحه. بور لا بروميير فوا كان كاين بوبليك 2000 تاع سيتي 2000 تاع توتنهام و 4000 تسمى لا فيدراسيون تاع الانجليز دارت 4000 عرضت 4000 لي سوانيون لي تاع اللي داخلين في لا سونتي باه يهنئوهم واش داروا مع الكوفيد وكلشي. سا فوزي بليزير نعاودو نشوفو البوبليك في ستاد كانت خاصتنا اكثر من عام ولي ستاد فارغين. اليوم شفناش او موان كان 8000 بيرسون. المهم علاه قلت لكم بارتيه تاع جو ديشاك و اون بليس لا بيس ميتريس لا رين ولا لو روا سيتي البوبليك. بصح كان خاصين شي صوالح كيما توتنهام كان عندهم راح لهم مورينيو عندهم سمانه. سيتي تاني تنجم تقول كانوا يحسبوا على لا ليغ دي شامبيون. كيما قلت لكم بارتيه جو ديشيك. علاش توتنهام حسب دايرين حسابهم لازم يشدوا لو بلو لونطون بوسيبل، يشدوا باه يخلوا سيتي زعما هي دير لو جو، هي اللي تسمى تلعب باه تماركي ويخلوا الوقت. باسكو على بالهم باللي سيتي راهي تخمم في لا دومي فينال تاع لا ليغ دي شامبيون. ما لازمش يعيوا لي جوار، ما لازمش لي جوار يعيوا بزاف. هما كانوا يستناو يشدوا كاع الماتش ومع لا فان يقولوا ياتاكيو باه يحكموا بار سوربريز. وكيما كان الحال مان سيتي كانت هي تاتاكي غوارديولا حب يماركي من الاول باه او موان تسمى يضمن الربح وما عاد يخرج لي جوار كلي كيما محرز ولا دو بروين تسمى باه يوجد لا ليغ دي شامبيون. بروميير ميطون نجمو نقولوا كانوا يلعبوا من جهه توتنهام. كان كاين شحال 10 تير كادري كونتر واحد، بوسيسيون دو بال 64 كونتر 36. توتنهام ما شفناهمش بصح سيتي ثاني راطاو. نجمو نقولوا بلي سيتي ما كيفاش ما ils ont pas profité de la situation. محرز باغ اكزومبل حتى 35 مينيت باه تيرا دوماج ما جات، وزاد 37 مينيت مي ما ماركاوش. فودن راطا، ستيرلينغ راطا، شكون تاني دو بروين تاني وقيلا. بريمير ميطون دخلوا 0-0 ومنها لا كونفيونس بدات تولي بدات تجي توتنهام. هادو كانوا حاسبينها باه ماشي يعيوهم مي يشدوا باسكو على بالهم باللي سيتي لا تلحق مع لا فان وما كاش دي بوت بالك كانوا رايحين يخلوا الماتش باسكو ما يطيقوش يديروا ويزيدوا يلعبوا نص ساعه زياده برولونغاسيون. على بالهم باللي عندهم البي اس جي ولا ليغ دي شامبيون تسوى اكثر ليهم ك لا كارلين كاب. هذه دوزيام ميطون دخلوا كان شويه ايكيليبري في لا بوسيسيون 60 بور سيتي و 40 لتوتنهام. مي ميم لي تير كانت السيتي 11 كونتر 1 على فان 11 كونتر 1 حتى اللي جا البيت على 82 مينوت كوفرون دو بروين انريك لابورت اللي ماركا ديليفرونس. سيتي عرفت روحها باللي راهي شاده الماتش. توتنهام كيما نقولوا طاح لهم السلاح وفوالا عاودوا كملوا جيره وحتى لا فين الماتش. خويا محرز لعب مليح، انا فرحت ليه. لعب مليح السيا. سيد واش تشوف كيما يقول لك الى اودسي دو لو فوق الاخرين ما كاش غير الكونترول دو بالون تاعو. الكونترول تاع يقول لك كلش يلصق البالون كيما قلت لكم المره اللي فاتت اللي غيدير بوبليسيتي تاع لاكور باتيكس ولا حاجه. عنده الكونترول، عنده لا فيزيون دو جو كيفاش يباسي كيفاش يمد وهذيك ولا هاد اليامات ولا يدير اللقطه تاع بلومي تاع سونبوار يدور راسو يمدها. وعنده لانتيليجونس دو جو
يدريبلي وقت اللي يدريبلي وقت اللازم ويباسي وقت اللازم. ما عنده محرز ما عندوش الديشي خلاص، على بها سين ستار ما عندوش الديشي خلاص. السيد à 90% كلش بوزيتيف عنده. فوالا. مسكين ماركا في لا دير مينيت مي حسبوا له اورجو، كنت ماذا بيا تسمى يحسبوا له بيت مي كان اورجو. هذا ما كان خاوتي، ما ندخلوش بزاف في لي ستاتيستيكس. فوالا انا تباني فرحان باسكو محرز او برومي كيما يقول لك التتويج الاول تاعو. ان شاء الله مازال لا ليغ دي شامبيون نهار الاربعاء، وراهو ضامن التتويج الثاني تاعو تاع الشامبيونا. عنده مينيموم 50% في كاع من كاع لي كومبيتيسيون اللي يلعبهم كربعه، او عنده ديجا نورمالمون زوج. خاوتي صحه فطوركم وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله المره الجايه فيديو المره الجايه. السلام عليكم.